فباش تمشي ل 3 coupes du monde، فشي حاجة اللي تاريخيه. محبي قناة مروكن سكوب، مرحبا بكم. ياسين بونو كيبين الفرحة ديالو الكبيرة بالتاهل مع المنتخب الوطني المغربي لكاس العالم، وقال بلي المشاركة في المونديال المرة الثالثة على التوالي ماشي بالحاجة السهله، والانجاز ديال تاهل المنتخب ثلاثة المرات ورا بعضياتهم كيتعتبر فخر كبير لكاع المغاربه. نخليكم تشوفوا الفيديو وشكرا. واخويا، انا صراحة كمغربي، يعني قبل ما نكون لاعب، بالنسبة لي شي حاجة كبيره. الحمد لله، فباش تمشي ل 3 coupes du monde، فشي حاجة اللي تاريخية يعني الحمد لله. ممكن نشوفوا المنتخب الوطني المغربي ينافس على كاس العالم بعد الوصول الى المربع الذهبي؟ المنتخب المغربي خصو دائما يمشي بذاك الروح اللي كان مشى بها في المونديال ديال قطر. كما كتعرف، الكره ديال دابا، يعني اي حاجة كتقدر تطرا، وعندنا يعني les qualités باش نقدروا نديروا شي حاجة كبيرة ان شاء الله. واثقين بوليد الركراكي يقدر يدير la CAN المغرب؟ وليد الركراكي هو كل شيء بالنسبة لنا حنا، لان العمل اللي كيدير فعمل كبير وحنا تايقين فيه. كنتمناو نعطيو المجهود ديالنا يعني باش نعاونوه وباش الجمهور يفرح، يلقى النتيجة اللي باغي ان شاء الله. شكرا لك على مشاهدتك للفيديو، نتمنى أن يكون قد نال إعجابك. نرجو منك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، كما يمكنك الضغط على زر like لدعمنا. نحن نقدر دعمك وتشجيعك، وسنواصل تقديم محتوى جديد ومميز. شكرا مرة أخرى.